راهي تبان نقية الا ما نقية نقية oui. واش من العام هذه؟ 2012. ما شاء الله، شحال ماشي؟ ماشي 95,000. donc ما رانيش غلط كي قلت نقيه، على بالي 95 طوموبيل ماهيش ماشية la tôle تاعها جاب لي ربي ما فيها. ما فيها والو. مانيش غلط. zéro. الله يبارك. الله يبارك فيك. مسقي السومه. السومه عطاونا 202. 202. السومه تاعها مازالت شوية. توصل تقريبا 10. هكذاك من ذوك شوية. ما شاء الله، ربي يجيب السلامة. امين ان شاء الله. اللي حب بيكانتو مليحة هاي ليك هنا في وسط بوقاره. بارك الله فيك سعيد. وحشنا الاكسنت جديدة وراهي هنايا في سوق بوقاره 2022. السلام عليكم، صباح الخير خويا. صباح الخير خونا. راكم لاباس؟ بخير. السلام عليكم، بركة الله يبارك. ما شاء الله، هنا كي نشوفوا طوموبيل جديدة نفرحوا في ونقولوا السوق هذيك النيلو اللي يجي يقول لي خلينا نشموا الريحة تاع la maison. غير الخرده راهي. الله الكريم. ما شاء الله، الله يبارك. donc la nouvelle اكسنت 2022. ماشي 2000. 2000، donc جديدة خلاص. جديدة. يعني من la maison. الله يبارك، سومه؟ سومه سومونا 450، essence، boîte auto هذه. السلام عليكم، صباح الخير. خير خويا، السلام عليكم. en pleine communication دخلنا لك في الوسط. معليش خويا، وجهكم بخير. الله يخليك. شيري كيو كيو 2014. 2014، première main، zéro صبيغه، zéro كلش. ما شاء الله، شحال ماشية؟ ماشية 170 الف. شحال توحشت الكلمة هذه تاع première main. ما يعرفوهاش. واش تزيد خونا؟ ما شاء الله، الله يبارك، والله غير قول لي راني معاك. انا راني نتمتع، راني نشوف وراني نتمتع ثاني. يعني السيارة الله يبارك قول نقية. لي، نقول 2014 لك. قليل وين نلقاو سيارة هكذايا نقية والسومه تاعها تقريبا نقدر نقول لكم راهي في المعقول. ما تقولوليش راني نغلي ولا، راهي في المعقول على حساب الاسعار اللي راهي هنا في السوق، surtout نهار اليوم. الكليو عطشت مع السخانه هذه وراهي demandée. ي demander في الكوكا. في الكوكا، الله يبارك. بارك فيك. واش سوموك في السيارة؟ عطاونا 62. واش من عام، شحال ماشية هذه؟ 2010، ماشية 100 306. 300 306. 6. انا بارك، موتور تاعها مليح ما ينقص؟ موتور ما ينقص. زيت، ما الماء. يسخن والو. ما لي دي م révisé، عنده م révisé في 250. في 250. 250. السومه تاعها البيع؟ السومه تاع البيع تعقب 75، جوز 75. 100 75. صباح الخير. النور، واش راكم؟ لاباس؟ لاباس؟ لاباس، صح لاباس، bien. مليون 13. 2013. ايوا، شحال ماشية؟ ماشية 93,000. الله يبارك، ماشي ماشية طوموبيل. ايش ماشية؟ بعيد بانت لي نقية وانت نقية. ت confirmer. انا ن confirmer لك خويا العزيز، فيها boîte caisse مصبوغه وفيها نص لال، ويعني شابه نقية، البراد فيها. boîte caisse ونص لال avant droite. avant droite تاعها هكذا، وموتور تاعها مليح، يعني لاباس، bon état. عطاونا 131 اليوم على ربي ان شاء الله. هذه هي، بداونا من 120 لحقوها لنا 131 وراها في المكتوب ان شاء الله. البيع تاعها وين راح يوصل؟ بيع تاعها جيت 45، 145 هكذاك. السوق الله غالب، والله ما لقينا واش نشرو، ما كاش. اتوس 2007 واش من نهار قال لي 125 عطاوني ولا. كاسبها ولا شاريها؟ لا لا، شاريها. نعاود كش ما يجيب ربي ان شاء الله، كما يقولوها الانسان كش ما يدور ان شاء الله. لحقنا لنهاية حلقة اليوم وهذا العدد من حصة Toutes Options. نتمنى تكونوا استمتعتوا معنا من خلال الفقرات المقدمة. موعدنا راح يتجدد بإذن الله الأسبوع القادم، نفس اليوم نفس التوقيت. كونوا في الموعد.